مرحبا شباب، كيفكم؟ أنا اليوم عندي ساعة جي شوك 5441، ساعة كتير محترمة كتير معتبرة. وأنا بحكم شغلي بشتغل فني آليات ثقيلة وبتتوسخ إيدي وبتتكسر الساعات اللي في إيدي، فما لقيت غير الجي شوك اللي أشتريها واستعملها وفعلا أثبتت جدارتها. بس بعد فترة من 3 سنين صار معي الساعة هاي توسخت لمرحلة صارت قذرة الساعة. اليوم فرضتها عشان أنظفها وحبيت أسجلها، فجيتوا كيف بدنا نجمعها وننظفها اليوم. بنظفها معي طبعا CRC، ننظف كهرباء بالآخر، مش ننظف أشياء زي هيك، بس خلينا نجربه. طبعا اللي بيستعمل جي شوك وبعرفها بيعرف قديش الساعة محترمة ومعتبرة وقوية وجبارة تتحمل دعك. خلينا نشوف شو بصير معانا. هاي الساعة هم جي شوك 5441. هاي اللي بيجي فيها الكامبس اللي هي البوصلة، فيها بوصلة وفيها توقيت ديجيتال أرقام وفيها توقيت لعقارب الساعة اللي بنعرفها كله. فيها شغلة تانية اللي هي توقيت مدن العالم كلها. فيها ساعتين، فيها ساعة كبيرة، فيها ساعة كبيرة زي ما انتم شايفين الساعة الأصلية، فيها الساعة الصغيرة هاي. الساعة الصغيرة هاي بتحددها لمدينة تانية، الساعة الكبيرة هاي بتحددها لمدينتك. كيف بتبرمجوها، بصير عندك توقيت هون وتوقيت هون. حاليا هذا التوقيت الكبير الساعة 5:30 توقيت السعودية، والساعة الصغيرة 4:30 توقيت عمان. هيك بكون عندي ساعتين أنا.
إن شاء الله بالفيديو الجاي بفرجيكم كيف بتبرمجوها، بتسووها، بتزبطوها، بتعايروها، لأنها فيها أكتر من عيار هاي. وسلامتكم.